اليوم رحت مع بنتي على شغلها، صراحة طول الوقت كنت معصبة وبتصرخ على كل الموظفين، بس هي أوقات بتمزح. مضت على كتير عقود وصفقات، وصراحة وجعني راسي قد ما شفت. وشوي تحدثنا أنا وياها ومزحت معي. Give me kiss. وقالت لي ما زالك هون، خد صورني أنا هيك وقاعدة على المكتب وأنا وماسكة المخطط. وكمان قالت لي صور أنا وعم بمضي على الصفقة، وكمان أنا وعم بقرأ المخطط. وهون نعست وإجت بدها تنام هي وعلى المكتبي، لكن وقعت القلم هو اللي فيقها. خلص هون قامت عصبت وبدها تفل، وإجت وقعت، بس عصبت على الكرسي إنه الكرسي هي السبب.